ندويو على حمزة بورزوق اللي قائمتك ما كايناش حتى في top 1000، top 1000 يعني في القائمة 100 ما كايناش في اللاعبين المغاربة، لا ديال دابا لا المحترفين، ال 100 حتى ما كاينش معاهم. اسمعني، كتبتي الاخوان الاضطرارات على انني بعدا راه غلط املائي، حتى كتغلط في كورة، كتغلط في poteau ما عارفو فين ضارب كلام معجن، وغلطتي حتى هنا تتبت على انني نحيد باش ما نبانش بحالو، واحتراما ايضا الاصدقاء. شكون اصدقاء؟ كل قوتي معاهم، تخاصمتي مع الطاوسي، وانت بعدا نهار مشيتي للمنتخب بورزوق حمزة راه مشى داك الطاوسي، حيت كنتي معاه في الماتش، وديك اللعيبة ديال احمد ديال شحاته مع الطاوسي م inspiré من شحاته، ديك اللعيبة ديال دي معايا ميدون، دي معايا عمرو زكي من مقاولين، راه مشيتي غير هكا وما دخلتيش كتدخل رسمي. نهار دخلناك لطنزانيا اول لاعب في تاريخ المغرب كيخرج في الشوط الاول، دقيقة 13 عيتي، دقيقة 35 خرجتي. ما تدويش معايا كانك بيكنباور ولا كانك فان ستروي ولا كانك هالاند ولا كانك كليفرت، دوي معايا كانك حمزة بورزوق اللي لعب في المسيرة 3 سنين و6 شهور في الماس وشهرين في الرجاء ولا مع 6 شهور، والوداد هي اللي كبراتو نسخيره ولا دابا كيعايرها. المهم احتراما ايضا الاصدقاء، وهذه كانت اخر مرة غادي نرد على حتاله المجتمع. انا لا كنت حتاله المجتمع، انت حتاله كره القدم المغربية، والشهود كاينين، والمعجون اللي كتلقى في الكار اللي ما جاش من فاس، المعجون اللي تلقى فيه راه باقي دابا كاين الفيديو، وانت راه خاص تحيد لك بانك joueur سابق داير المعجون في كار ديال الكره ديال ال football، راك رجعتينا الله. كون كان القجع يأدبك يجبد لك ودنيك. السؤال، شحال عطاوك، شحال تصيفطوا ليك ديال الفلوس؟ انا نجاوبك على هادي خويا بورزوق حمزة. انا كنشد دابا اكثر من اناحي. هادي تزبقت ما خصناش ندويو عليها. لكن انت خدام ب 4000 درهم في الشهر مع داك خونا اللي كان كيصور، اللي قلب وجهو تا هو على الوينرز، كان كيمشي يصور وما يطلبوا يا ربي ندخل دخلوني لدونور لداخل حدا داناس ندخل نصور، واحد داناس واحد الدري كيجبل داناس، كتدخل تصور. ودابا نسيتي خير الوداد ونسيتي خير النصيري اللي كان كيدخلك، ما كانش مقيد لك نمرتك، وليتي دابا تكلاشي الوداد.